شوف شحال من زامل كاين في العالم كامل، بنت لكم غير انا. عرفت واحد فايق من النعاس طار عليا خلاص من الاخر. شوف، انا عييت ما نسكت، عييت ما نحترم بنادم، بنادم ما بغاش يفوتني، ما بغاش يبعد مني. ما كنهضرش على الناس. انا ندير واحد الغلط، ماشي زبولات، شي طوارو ديال الزبل، شي بركاسات كانوا يزويو. هما ما عارفينش الخنز اللي دايرين وما عارفينش الضر اللي مضروب لهم في قناة اخرين. شوفوا، انا درت غلط، انا تفضحت صافي وبانت الغلط صافي، وانا عارف راسي شنو درت صافي، تشوات وضاعت حياتي وما نعرف شنو. نتوما شنو؟ نتوما بيدكم، كل واحد مورا الكاميرا كيمشي يهز ليه في شي قنت، ولا كيمشي يعطيه، ولا كيمشي يحوي، ولا كيتحوى، ولا يمشي يضرب طابون مول القلاوي. ما فهمتش. تجي انت خانه في البريطانيا وتلقى بهم تقول بالسيف، تجي تدوي لي انا ما نعرف شنو. انا ما صيفط لك تما. اللي بغى يطلع على شي موجه دابا، اللي بغى يدير شي buzz، اللي بغى يطلع في شي قنت، يجي يدوي لادم. اللي ما خدمش سنانو كولغان وسينيال يجي يدوي عليا انا كنهضر. المهم دابا انا vraiment عليه خرا الراس، طلبت الاعتذار، دويت باداب، بنادم ما بغاش يفوت داك الري. هذه اخر رسالة غنوصل لك متقوبين في ديال السوشيال ميديا. كنهضرش على الناس، كنهضر على les influenceurs ديال الزبل اللي كيقول لك مشهورين، المشوهين، الخانزين، المعفونين. انا تاني بيد انا ما كنعتبر راسي لا مشهور لا تقلوه، كنعتبر راسي مشوه من طرف فارس. حتى الاخر اللي كيعتبر راسهم مشهورين وما نعرف شنو، كيهزو كاميرا، لا ترجل اولدي ما نعرف شنو. اقسم لكم بالله ونحلف لكم على القران الكريم، لا الذمة ديالي لا رقبتي اليوم الدين، الى المخير فيهم كيعطيها، لا المخير فيهم الزامل. اقسم بالله بلا ما جبت لكم الميساجات، فنانين، مغنيين، influenceur، ماشي influenceur، المخيرين الزوامل. انا ما كنعترف لا بمثليه، ما كنشجعكم على والو. انا كنقول لكم هاد اللي كيدويو وكيدوروا في هاد الدين والشريف والعفيف راه مخيرين فيهم زوامل. انا بغيت غير نبين لكم هادشي صافي، حيت انا كيف ما تشوات وما ما تشووش، بلا ما يديروا فيها انا الفقيه السديسي ولا ما نعرف شنو. سمحوا لي على هاد les stories فين نختار الهضرة، نتوما عارفين ما كنختارش الهضره، mais vraiment بنادم كيطلع لك في كرك، كتعيا ما تحنى في الراس، كتعيا ما تحشم، كتعيا ما تقول لا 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 لا. انا ما قلت ما غلط، حتى واحد ما معفي من الخطا. الخطا ديالي كبير بيني وبين اللي خلقنا عز وجل، mais باش انت غتجي تحاسبني، شكون انت؟ واش الله؟ واش جبريل؟ واش عزرائيل؟ شكون طابون امك انت اصلا تمثل الله باش تجي انت تحاسبني؟ شكون انت؟ خانس متقوب سليب زامل، فاتح compte، فاتح فيسبوك ولا فاتح يوتيوب، غتجي دير فيها الشريف العافي، في الاخر كتمشي تهز رجلك على 50 اورو في اوروبا ولا تمشي تهزهم على 50 درهم في الجديده. ما طابون امك على هاد السما، طابون امك على هاد القلاوي كامل، باش تجي انت تطلع بيا compte، تطلع بيا فيديو. لا الرجوله مشي تهز لي امي شرف من طابون امك انت واللي. انا ما كنبغيش الوالدين، ما نبغيش ديك ال niveau عاوتاني، ولكن انا امي خلوها في اتساع. انا ما جبتلكش امك مسكينه، مش يعني لا والو، مسكينه مبليه مع دوياتها، مع خواتاتي باقي كتربي فيهم، مع عائلتي.